أنا اسمي قاسم محمد راجح من مدينة الرقة. من 4-5 سنين صار معي، كنت أنا معمرجي بعمر على الطابق الثاني، نزل علي حائط وصوب لي رجلي، فصار بي تسوس، بترناها. ركبنا طرف والطرف ما ساعدنا، يعني تمشاية حال يعني بالرقة ركبناه. فمن 10 أيام سمعنا واحد انه خبرنا انه في مركز الهلال الاحمر الكردي بالقامشلي. فاليوم انا جيت لهون من الاسبوع الماضي ما شاء الله. اخذوا المقاسات، الاخوه هون يعني الشباب ركبوا لي المقاسات كامل، واليوم جيت على الموعد فركبوا لي هذا الطرف بحيث انه نقدر نشتغل، نساعد حالنا، نعيش حالنا، اي شغله يطلع بيننا نشتغلها. فاليوم احنا بامس الحاجه لهذا الطرف، والطرف هذا اليوم مجاني ما بصح لاي من كان. واحنا بنشكر هذا الانجاز العمل وكل من ساهم بهذا المشروع.